لتكون مفكر إنه منطقة الراحة يلي الكل بيحكي عنها هي المنطقة يلي بتكون أنت فيها مرتاح. لك لا لا، منطقة الراحة هي المنطقة يلي صارت فيها أوجاعك مألوفة، يعني نفس المشاكل، نفس التعب، نفس الخيبة، بس تعودت عليهن. ونصيحة، طلع لحالك من هالمنطقة، لأن إذا حضرتك ما طلعت لحالك رح توصل لمرحلة الحياة تمل منك وتجبرك تطلع غصباً عنك. لما بتطلع لحالك تاخد عقلك معك، لما الحياة بتطلعك عقلك بينحبس ورا ضغط وخوف ووجع أكبر بكتير من اللازم. تحرك من نفسك أخف بكتير من لما بتنسحب بسرعة الأرض اللي واقف عليها. أنا هيك والباقي على الله.